العز لي والمجد من عهد الورى أبا وجد، أنا الذي بالمجد من عهد العصور الغابرات، وأنا الذي بالجد لا حن الوغى له أستعد، واشعل بها وارعد وتسمع له قبور الهالكات. ملعون من يرتد عليه العار من لا يرتعد، وانقال وتوعد في ما كاف ويوم طاريات، والويل له بالرد من جانا بطلقة الفرد، رشاش يتردد على كل الرؤوس العاديات. الذل ما يوجد في ابن الكامل الكف والعسل، من بالعلا حدد مكانه فوق كل الراسيات، فالضعف يوم الجد تخشاها المذلة وانخمد، واحنا لها نشتد ونلقاها بروح الضاميات. تاريخ لي يشهد وفي اعلى الصدارة معتمد، والجد نعم الجد هو ساس الجسارة والثبات، والبعض طبعه هد واحنا بالاصالة للابد، والجود طابع مد شخصية لشيمتنا وذات.